في كمها بالجلة تم تلقون في شوره ما تقول إلا أنهم من بني عمه رايته بين الأجاويد مشهورة للفاها العلم يرفاها ويتمها الخواطر صدرت منه مسروره والرحاب الحاتم جاك من يمه العدا من بطشة يديه مقهوره ووقف بين البشر كم بها زمه وهي جبلة شوشة الراس في صورة ترتسم في شكلها وفي نطق فمه الصداقة بين الأصحاب معمورة دامت الأعراف والسلم والذمة بن خزيم عارف ويش هو دوره بن خزيم عارف ويش هو دوره من نصاها نشهد انه ينفرج همه كان هو حاتم بني شهر بازوره في بنوك الدم نحتاج من دمه كل طيب فيها الأمداح مذكورة وأنا مدحي فيه يكسيني العمة ظافر الشهري والأفعال منظورة الأسامي كبار يا وارد الجمة هم بغيت المختصر في حال صورة ظافر بن خزيمة الأثلي القمة.